رضي السلام الله عليكم ورحمة عنهما الله وبركاته. عن قال رسول رسول الله الله صلى عليه الله صلى عليه الله عليه وسلم وسلم: اسمع فيما يروي عن اسمع اسمع ربه وتنفعك، تبارك وتعالى اسمع تنفعك قال: في آخرتك، إن اسمع الله صلى كتب الله عليه الحسنات وسلم. والسيئات، اللهم صل وسلم ثم وبارك بين على نبينا ذلك، محمد وعلى آله وصحبه فمن وسلم. هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة صدق كاملة، رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن هم بها فعملها كتبها الله عز وجل عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف، صدق رسول إلى الله صلى الله أضعاف عليه وسلم. كثيرة. وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. زاد مسلم في رواية: أو محاها الله، ولا يهلك على الله إلا هالك. رواه البخاري ومسلم.